الله يرحمه، تقول كان حاسس. كلم اخواته وتصالح معاهم، بطل الشيخة، توضوا وشهدوا مات. الله اكبر، الله اكبر، انا لله وانا الله اكبر. عملنا له احسن الله يرحمه. كفن وجير وزيوان. انا لله وانا اليه راجعون. تعيش وترحم يا عايش. سالوا 25 دينار. الناس طيبة ولد الهجاج. خلت الله يرحمه. مانيش مصدق يا اخي كيفاش مات؟ يسوق في موتور كبيرة. هاي عمل l'accident. الله اكبر. هاي كيفاش l'accident؟ ضربته الكرهبة طار في السماء، ضرب فك الحديدة على الكياس هذيك، راسه تقسم، راسه مشي على من الجهة الأخرى تاع الكياس وبدنه من غاد، وبحرارة الروح بدنه قام قطع الكياس، والناس مجوعة تعيط مش فاهمين شيء. يا لطيف يا لطيف. هز راسه. سبحان الله. باسه وقال له نحبك يا راسي. الله اكبر، الله اكبر. تحميت الله اكبر. انا لله وانا اليه راجعون. راني تشويت، راني تشويت. يزي عاد هذاك هو عمر، والله غالب هكا. يا ولدي ليه نحكي على الفلفل حار؟ صح اخوي. يا زعما غسلوه؟ بالطبيعة غسلوه، ما باش يدفنوه هكاكا. يا ولدي نحكي على الخوخ يا ديك. صح فرح. اوه لا حول ولا قوة الا بالله. تخطفت فيسع يا رسول الله. اللي مات راجل مش امرأة. يا ولدي نحكي على اللحمة يهديك. صح فرح. مات صغير يا صحيبي، اش كان يعمل في حياته؟ كان يقرا mathématiques. شنو هي هذه mathématiques؟ الحساب يا محسن، الحساب. الحساب عند ربي وسابك اللحمة برسمها. عادي الضحكة تجي على راس الميل. كول كول، اعلف اعلف.